مرحبا بالتلاميذ الاولى باك في حصه اخرى من حصص الرياضيات. دونك غنحاول ما يمكن في هذه الحصه نصحو تمرين من متتاليات. دونك لي سويت مقتطف من الامتحان الجهوي بطبيعه الحال السنه الفارطه. التمرين يقول دونك في لا بارتي الاولانيه اون كونسيدير لا سويت نوميريك او ان ديفيني بار. دونك تعطات لينا تيرم جينيرال ديال لا سويت او ان هي 5 ان زائد جوج. السؤال الاول قال لي كالكولي U0 et U30. Donc A غنقول ليه قلنا UN تتساوي 5N زائد جوج. دونك هادي سهلة. U0 تتساوي بلاصة N غتولي زيرو، إذا 5 فوا زيرو بلوس 2. 5 فوا زيرو هي زيرو، إذا إيتيغال à 2. ثم U30 غتساوي 5 فوا 30 زائد 2 تتساوي هادي 150 زائد جوج هي 152. السؤال الثاني ولا بي montrer que EN est une suite arithmétique. دونك بي باش نبينو بأنه arithmétique القاعدة اللي غنديرو هي هادي، هي القاعدة. اشنو غنديرو؟ خصنا EN زائد واحد نقصو منها EN خص تعطينا واحد العدد. صافي. إلا طبقنا هاد القاعدة اشنو عندي؟ قلنا عندي انايا او ان تعطات ليا في التمرين هي 5 ان بلس 2. اشنو خاصني او ان زائد واحد، اذا بلاصة ان غتولي ان زائد واحد، اذا او ان بلس 1 تتساوي 5 ان زائد واحد بلس 2. صافي اتفقنا. اذا بلاصة ان ولات ان زائد واحد، وهنايا ان غتولي بلاصتها ان زائد واحد. غنشرو غتعطينا، إلا نشرنا دونك غتعطينا 5 ان بلس 5 فوا 1 هي 5 بلس 2. ما نحسبو حتى حاجة، خليوها هكا. إذا هادي هي او ان زائد واحد ياك. ثم شنو غنديرو في المرحلة الثانية؟ ها هي او ان زائد واحد عندي، غنقصو منها او ان غتولي او ان بلس 1 موان او ان. شحال هي او ان زائد واحد؟ هي هادي، هي 5 ان زائد 5 زائد جوج ناقص، حيت ديما الخاصية فيها الناقص. هاهي ناقص او ان شحال؟ هاهي او ان ردو البال، ناقص واحد القوس 5 ان زائد جوج هي اش؟ هي 5 ان بلس 5 بلس 2 موان 5 ان، الموان مع البلوس غيولي موان ردو البال جوج. غيكون عندي واحد الاختزال، غنسامبليفي. دونك 5 ان مع 5 ان غتمشي، 2 مع 2 غتمشي، اش غيبقى لينا؟ غتبقى لينا 5. هاهي دونك ار هي 5. اش غنقول ليه في الجواب؟ دونك UN est une suite arithmétique. C'est vrai? De raison R est égal à 5. هذاك الشيء اللي قال لنا، راه قال لك ثاني ديتيرمينيرا لا ريزون R. دونك لقينا هي 5. ثم السؤال الموالي اللي هو السؤال سي montrer que E0 plus E1 plus tel E30 تتساوي 2387 ياك. انا غنديرو مباشرة. دونك القاعدة اش تقول لي؟ بغينا نجمعو المجموع اللي عندي هو دونك سي عندي E0 plus E1 plus تال U30 خص تعطيني 2387. غنطبق القاعدة ديال المجموع. واش حنا تنهضرو على سويت اريثميتيك؟ القاعدة ديال المجموع اش تقول لي؟ الا بغيت نجمع هاد المجموع في اريثميتيك تنكتب لك بلي اس تتساوي، ها هي القاعدة، ان موان بي بلس 1 صافي فوا او ان زائد او بي على جوج. غتقول لي يا استاذ شنو هي ان شنو هي بي؟ دونك ابليكاسيون نوميريك. رد معايا البال،
ان ديما هو الترم الاخراني هي 30، و بي هو الترم الاولاني هو صفر. اذا الى طبقنا شنو تعطيني؟ غتعطيني ان شحال؟ هي 30 ناقص بي اللي هي صفر زائد 1 فوا او ان قلنا هي 30 هي او 30 صافي، زائد او 0 على جوج. صافي بقات لي لابليكاسيون نوميريك. اشنو تساوي؟ 30 ناقص صفر هي 30 زائد 1 هي 31 فوا او 30 حسبناها هي اللي عطات لنا 152 زائد او 0 حسبناها حتى هي جوج على جوج. صافي إلا حسبتي هادي دونك غتعطيك 31 فوا 154 على جوج. إلا حسبتيها راه بطبيعة الحال غتعطيك هاد المجموع اللي عطاك 2387. اتفقنا؟ ثم السؤال دي قالك est-ce que le nombre 2022 est un terme de la suite EN. دونك باش يكون تيرم شنو غندير؟ غنحل واحد المعادلة، ردوا معايا البال. غنقول لي EN تتساوي شحال؟ هي 5N زائد جوج ياك تساوي هاد العدد اللي تعطاني هنايا 2022. صافي غنحلو هاد المعادلة بحيث نلقى لا فالور ديال ان. الا لقيتها عدد صحيح طبيعي راه هذا التيرم، لقيتو بالفاصله ماشي التيرم. اذا اش غتعطينا 5 ان تتساوي 2022 ناقص 2. اذا 5 ان شحال تتساوي؟ هي 2020 ياك. اذا ان شنو تتساوي؟ تتساوي 2020 ديفيزي بار 5. الا حسبناها دونك 2020 divisé par 5 غتعطينا 404. صافي، وهاد 404 ابارتيان ا ان عدد صحيح طبيعي ما فيهش الفاصله. مادام انه عدد صحيح طبيعي دونك 2022 est un terme de la suite ان بطبيعه الحال. كون ما لقيناش عدد صحيح طبيعي راه ماشي تيرم، ضروري يكون عدد صحيح طبيعي ضروري. بقى لينا الجزء الثاني ديال التمرين. اشنو قال لك؟ دونك هنا اون كونسيدير لا سويت جيومتريك هاد المره. دونك تعطات لينا سويت جيومتريك. دونك في لابارتي الثانيه قلنا اون كونسيدير لا سويت جيومتريك في دو ان دو بروميير تيرم في 0 هي جوج اي دو ريزون كولون هي 3. كالكولي في 1. دونك هنايا غنقول ليه دونك دو A on a Vn suite géométrique. صافي شنو بمعنى من في 0 ل في 1 شنو تنديرو في السويت جيومتريك؟ ديما تنضربو في الغيزون. بمعنى في 1 راه تتساوي كولون فوا في 0. شحال هي الغيزون ديالها؟ تعطات لينا هي 3 فوا في 0 اللي هي 2 دونك إتيكال 6. وبقى لينا السؤال الأخير écrire Vn en fonction de n. دونك غنكتب ليه Vn en fonction de n. مادام انها جيومتريك كيفاش تكتب Vn؟ تتساوي كولون أس n موان بي فوا في بي. تتساوي الأساس تعطى لينا الغيزون ديالها هي 3 أس n بي هي 0 برومي تيرم. الترم الأول هو 0 إذا 0 فوا في 0 تتساوي 3 على بويسونس n. في 0 تعطى لينا فيها 2 إذا تتساوي 2 فوا 3 على بويسونس n. دونك هادشي اللي تعطاني لنا في التمرين. نتمنى هادشي يكون واضح. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.